عشان يمين اهم حاجه تكتبوا اسمكم. انا مش عارف ايه بدايه الفيديو الغريبه دي، بس المهم خلينا نقول السلام عليكم. انا في فيديو النهارده جايب لكم 10 العاب جامدين جدا، بالذات اول لعبه وخامس لعبه وسابع لعبه. الثلاث العاب دول جامدين، انا بقول ايه يا جدعان؟ المهم يعني انا جايب لكم 10 العاب النهارده مش بتحتاج انترنت خالص، العاب اوفلاين، العاب مغامرات واكشن. هيطلع من الفيديو ده انت محمل 5 العاب على الاقل. قبل ما نبدا الفيديو في حاجتين مهمين لازم تعملوهم، اولا تصلوا على سيدنا محمد، تاني حاجه تشتركوا في القناه. واسف لو كنت طولت عليكم، ويلا بينا. ونقول بسم الله. اول لعبه معانا هي لعبه اوكيان هورن. لعبه اوكيان هورن هي لعبه مغامرات ممتعه بتدخلك في عالم مليان الغاز ومغامرات. اللعبه دي يا جماعه عباره عن مزيج بين الاستكشاف والقتال وحل الالغاز. هتلاقي نفسك بتجمع ادوات واسلحه جديده وتتعلم مهارات تساعدك في التغلب على الوحوش وحل المشاكل اللي بتقابلك. تصميم الجزر في اللعبه دي رائع والجرافيك ممتاز، لانك في عالم خيالي مليان تفاصيل جميله. قصة اللعبة بتبدأ لما البطل بيلاقي رسالة من والده اللي اختفى فجأة، والرسالة بتسيبه مع سيف قديم وتوجيهات غامضة. مهمتك هي انك تستكشف جزر مختلفة مليانة وحوش واسرار، وتحاول تعرف ايه اللي حصل لوالدك، وفي نفس الوقت تواجه المخلوقات الاسطورية المعروفة باسم اوكيان هورن اللي هو اسم اللعبة طبعا. ولو هنتكلم عن مميزات اللعبة فرقم واحد طبعا جرافيك رائع، رسومات ثلاثية الابعاد، والجزر مليانة الوان وتفاصيل جامدة كده، تحس ان انت بتلعب على بلاي ستيشن مش موبايل. رقم 2 الموسيقى الساحرة، الالحان اللي شغالة في الخلفية بتدي احساس حقيقي بالمغامرة. وطبعا في مميزات كتيرة هسيبكم انتوا تعرفوها لما تحملوا اللعبة لو عجبتكم. ويلا بينا اللعبة اللي بعدها. وتاني لعبة معانا اللعبة اللي انا بقالي 3 ايام ورا بعض عمال العبها، لعبة بامب سكواد. دي لعبة اكشن وتحدي مليانة اثارة، تجمع بين القتال الجماعي والالعاب الحركية. اللعبة دي ملهاش قصة معينة، بس الفكرة كلها بتدور حول انك بتنافس في مباريات قتال مليانة انفجارات. اللعبة فيها عدد كبير من الاطوار، مثلا تحديات قتال او مباريات فرق او حتى مهمات فردية. والمهمة الرئيسية هي انك تدمر خصومك باستخدام القنابل قبل ما هما ما يدمروك. اللعبة بتتميز بالبساطة وبالمتعة، تدعم اللعب الجماعي على نفس الجهاز او حتى عبر الانترنت. اللعبة بتقدم لك مجموعة من الاسلحة المختلفة زي القنابل اليدوية، المتفجرات، والادوات الغريبة اللي بتساعدك في تدمير خصومك. فلو انت بتلعبها اونلاين في كل مستوى بتواجه مجموعة من اللاعبين، تقدر تعمل مهمات اوفلاين تلعبها مع اصحابك اونلاين عادي، وكل واحد فيهم لازم يستخدم القنابل بحذر عشان يحقق الفوز. اللعبة بتدعم اللعبة الجماعية على نفس الجهاز، وكمان فيها نمط اللعب الاونلاين مع اصدقائك. فنصيحة مني لو بتحب الالعاب السريعة واللي فيها شوية استراتيجية والتعاون مع الاصدقاء، لعبة بامب سكواد هتكون خيار ممتع ليك. وتالت لعبة معانا هي اللعبة المدمرة، لعبة اوف ذا رود. لعبة اوف ذا رود هي لعبة محاكاة مفتوحة بتديك حرية كاملة في استكشاف العوالم المختلفة وقيادة انواع كتيرة من المركبات زي العربيات والشاحنات والقوارب وحتى الطيارات تقدروا تسوقها في اللعبة دي. فكرتها انك بتعيش تجربة القيادة في بيئات متنوعة زي الجبال والصحاري والانهار، وكل ده بجرافيك ممتاز بتخلي التجربة واقعية جدا الصراحة. قصة اللعبة هو مفيش قصة محددة في اللعبة، لكنها بتركز على المغامرات والحرية. يعني تقدر تقول عالم مفتوح كده، لعبة عالم مفتوح، انت بتتحكم في مركبات وبتنطلق تستكشف اماكن جديدة، تنفذ مهمات وتجمع موارد عشان تطور العربيات والمعدات بتاعتك. اللعبة طبعا مليانة مهمات زي نقل البضائع والتسلق على طرق الوعرة وعبور الانهار. الفيزياء في اللعبة دي واقعية جدا الصراحة، يعني هتحس بالواقعية كأنك بتسوق عربية في الحقيقة كده، وده بيزود التحدي والمتعة. واللعبة دي فيها ميزات كتيرة لو اتكلمنا عليها من هنا لبكرة مش هنخلص، منهم تشكيلة واسعة من المركبات، عربيات دفع رباعية وقوارب وطيارات، كلها تحت ايدك تقدر تعمل فيهم اللي انت عايزه. والجرافيك الممتاز بتاع اللعبة وواقعية القيادة وعالم مفتوح. اللعبة بصوا لازم تحملها من الاخر. ورابع لعبة معانا هي لعبة اكسين وورك. دي بقى لعبة اكشن واطلاق نار بمنظور علوي، يعني من فوق كده زي الالعاب القديمة. اللعبة بتركز على قتال الوحوش والتحكم في شخصيتك عشان خاطر تنقذ البشرية.
من كائنات غريبة ظهرت بسبب تجربة علمية فاشلة. قصة اللعبة بتدور حول مختبر علمي حصل فيه حادثة خطيرة أدت لانتشار طفيليات بيولوجية مميتة، وانت مهمتك هنا كلاعب هي القضاء على هذه الكائنات الغريبة وتنظيف المنشأة باستخدام الأسلحة المتنوعة اللي بتوفرها لك اللعبة الصراحة ممتعة ومليانة أكشن، وبتجمع بين الرسومات الرائعة وأسلوب اللعب السريع. طبعا اللعبة فيها أسلحة متنوعة كتيرة جدا، وكل سلاح بيترقى مع تقدمك في اللعبة، واللعبة كمان بتتميز بجرافيك ثلاثي الأبعاد عالي الجودة وتصميم البيئات المظلمة ومليء بالتفاصيل اللي بتخليك تضيف جو الرعب كده في اللعبة. طبعا بتقدر تطور شخصيتك وقدراتك وأسلحتك لتحسين أدائك في مواجهة الوحوش. وبس كده. بس قبل ما ندخل على اللعبة التانية عايز أقول لكم حاجة. وخامس لعبة معانا لعبة لوست اند بلاي. لعبة لوست اند بلاي دي لعبة مغامرات مليانة ألغاز بتخليك تتفاعل مع البيئات اللي حواليك بطريقة مبتكرة. قصة اللعبة بتدور حول طفلة اسمها ميلي ضاعت في عالم غريب، ومن هنا بتبدأ رحلتها للبحث عن طريق للعودة إلى منزلها، ومن خلال مغامراتها بتواجه العديد من التحديات والألغاز واللي لازم تحلها تتمكن من التقدم في اللعبة. كل مستوى بيعرض بيئة جديدة مليانة أشياء غريبة وعناصر لازم تركز خالص فيها. اللعبة بتعتمد بشكل أساسي على حل الألغاز عن طريق التفاعل مع الأشياء البيئية المحيطة بيك. طبعا تقدر تحرك وتلمس العناصر في كل مرحلة عشان تفتح أبواب وتستكشف طرق جديدة. البيئة اللي حواليك مليانة تفاصيل، وكل لغز بيتطلب منك التفكير والتركيز بشكل عميق. الجرافيكس بسيط وهادي بيخلق جو مناسب للاستمتاع باللعبة. نصيحة مني، لو كنت بتحب ألعاب الألغاز اللي بتحتاج تفكير عميق وبيئة هادئة، لعبة لوست اند بلاي هتكون المثالية ليك. ونصيحة تانية، لو حملت اللعبة حاول تركز على التفاصيل الصغيرة عشان بتفرق وبتساعدك في حل الألغاز بشكل أسرع. ما تخافش، مش هجيب مسمار. وسادس لعبة معانا لعبة كونغ فو زد لانش. دي برضو لعبة أكشن حماسية بتجمع بين القتال المستمر والمغامرة. القصة هنا بتقول إن المدينة بتاعتك اتعرضت للغزو من مجموعة من الوحوش، وبطل اللعبة هو الشخص الوحيد اللي يقدر يقف في وشهم عشان يقدر يحمي المدينة يعني وكده، فلازم يتعلم أساليب الكونغ فو ويهزم الوحوش في معارك سريعة ومثيرة. ومع تقدمك في اللعبة هتواجه أعداء أقوى وتفتح شخصيات وأسلحة جديدة. طريقة التحكم في اللعبة سهلة جدا، يعني بإيدك اليمين وإيدك الشمال، وهنا هتقاتل الوحوش باستخدام حركات الكونغ فو وأنت بتتحرك في بيئات مختلفة. طبعا كل ما لعبت اللعبة أكتر بتجمع نقاط وتفتح قدرات جديدة وتكسب أسلحة وأدوات تساعدك في القتال. الأسلوب سريع والقتال ممتع وبيحتاج منك ردود فعل سريعة، فدي كده لعبة خفيفة لطيفة، لو عجبتك حملها. سيبها لعبة معانا لعبة ريج سورم. دي بقى لعبة أكشن سريعة هتخليك تواجه مخلوقات غريبة وعجيبة في معارك قوية مليانة تحديات. كل مرحلة هتكون مليانة فوضى ومواقف لازم تستخدم فيها ذكائك عشان تنجو. طبعا اللعبة فيها مميزات كتير، منهم أكشن سريع، المعارك مش سهلة خالص، هتواجه أعداء بسرعة كبيرة جدا، لازم تكون مركز عشان تقدر تقاومهم. والأسلحة في اللعبة متنوعة، ممكن تختار الأنسب لكل معركة براحتك. وطبعا لازم يكون في تخطيط وذكاء، مش لازم تضغط على الزر وتطلق النار دايما، لازم تستخدم العقل وتخطط عشان تتفادى الهجوم او تحصر الاعداء. وبس كده، يلا على اللعبة اللي بعدها. دي لعبة زومبي مليانة أكشن ورعب بتركز على بقاء على قيد الحياة. اللعبة بتحطك في عالم مليان زومبي وهدفك إنك تهرب منهم وتوصل لبر الأمان، كل ده وأنت بتجمع أسلحة وبتواجه تحديات مختلفة. اللعبة طبعا لها جزئين، بس أنا من وجهة نظري الجزء التاني أحسن من الأول بمراحل. القصة هنا بتدور حول شخصية بتحاول تنقذ عائلته وسط عالم مدمر بسبب تفشي الزومبي. القصة بتتطور على شكل مراحل، وكل مرحلة فيها أحداث مشوقة ومليانة توتر. الصراحة مش عارف انتوا مستنيين ايه، لعبة بالجمدان ده. بص الراجل الزومبي ايده قد ايه طلعت من الأرض، لازم تحملوها اللعبة دي لازم. The Lord has passed to judgment. No! No! يلا رب، فاضل 15 دقيقة بالظبط على صلاة الجمعة. انا معرفش ليه كل فيديو ببقى لازم ليه؟ لا ثواني، الصلاة أهم حاجة. انتوا صليتوا النهاردة الجمعة؟ رحتوا صليتوا في الجامع وسمعتوا الخطبة من أولها؟ لو سمعتوها اكتبوا لي تحت في التعليقات. واقروا سورة الكهف النهاردة، أهم حاجة تقروا سورة الكهف النهاردة. المهم، تاسع لعبة معانا لعبة كار سيميوليتر الجزء التاني. دي لعبة محاكاة قيادة حرة، فيها أكتر من 70 نوع من توفير السيارات. اللعبة بتسمح لك بتخصيص وتعديل السيارات وانطلاق في عالم مفتوح مليان مدن وطرق لقيادتها عليها، سواء كنت بتحب السرعة أو قيادة هادئة. هتلاقي هنا كل حاجة بتناسبك الصراحة. هنا اللعبة مفيهاش قصة معينة الصراحة، لكن هي عبارة عن تجربة محاكاة قيادة متكاملة. تقدر تستعرض السيارات وتعمل مهمات، سواء كانت سباقات أو مهمات تتطلب منك القيادة في مناطق معينة أو جمع النقاط.
يا رب حد يكون فاهم الهبل اللي انا قلته من شويه ده. ويلا بينا على اخر اللعبه. واخر لعبه معانا لعبه سوبر ليمينال. دي لعبه الغاز مبتكره جدا، بتعتمد على الخدعه البصريه والمنظور عشان تحل الالغاز. يعني من الاخر فكر بره الصندوق في اللعبه دي. قصه اللعبه ان انت بتلعب دور شخص داخل تجربه تعتمد على التحكم في الاحلام. يعني الهدف من التجربه دي ان نعلم ازاي الناس يتحكموا في احلامهم، لكن فجاه الحلم بيتحول لعالم مش منطقي مليان خدع بصريه. هدفك هو انك تهرب من الحلم عن طريق فهم قوانين العالم الغريب ده واستخدام منظورك لحل الالغاز. كل حاجه في اللعبه بتعتمد على كيفيه رؤيتك للاشياء. مثلا لو شفت جسم قريب منك هيبقى صغير، ولو شفته من بعيد هيبقى كبير، وده بيغير تماما طريقه تعاملك مع العناصر داخل اللعبه. كل مستوى عباره عن سلسله من الالغاز بتتحدى تفكيرك التقليدي. وبس كده، دي اخر لعبه. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي، ومع السلامه.